بويا كافي حرب لذول الوادم، والله حرام عليكم، والله حرام عليكم هاي الحرب على اهل الشور. كافي، خلوا الحسين قبالكم. عندك نصيحة إلهم انصحهم، عندك توجيه وجههم، عندك اطروحة قل لهم. لا تنصب نفسك عدو للحسين عن خالي بلاش. الف هنيالكم يا اهل عزاء الشور، على قد ما يلومونكم، على قد ما يلومونكم الف هنيالكم. ايش قد حلوة قصصكم. اثنيناتنا نلطم على الحسين، عادي انت الطم ثقيل وانا الطم شور، المشكلة شنو؟ ايه شنو يعني؟ عندك اشكال علي؟ تعال صلحني، تعال قل لي الاشكال 1 2 3 ونتراهم. خو ما تسويني عدو. شهو الحسين بس لك، حسين للكل. ماذا يجيجك إن صبرت لوقعة الطف الفظيعة؟ أترى تجيء فجأة.